في عقليه انتقاميه في الرغبه في النجاح، والعقليه الانتقاميه في رغبه النجاح دي بتترجم ان البني ادم مش عايز ينجح عشان هو عايز يكون بني ادم احسن، لا ده هو عايز يوري الناس ان انا اقدر وان انا اعمل وان انا مش عارف ايه. هو ليه لازم توري الناس يا اسطى؟ ليه لازم اوري الناس؟ يعني انا مبسوط في حياتي، ليه لازم اوري الناس ان انا مبسوط؟ انا ومراتي بنحب بعض، ليه لازم اوري الناس ان انا ومراتي بنحب بعض؟ انا مش عارف معايا عربيه كويسه، ليه لازم اوري الناس عربيتي شكلها ايه؟ انا يا عم عندي مش عارف كل انواع التسالي والاجهزه الالكترونيه الحديثه، ليه لازم اوري الناس الكلام ده؟ وليه لازم نجاحي يبقى مرهون بان انا بنتقم من حد؟ انا بنتقم من مين؟ ما حدش مهتم. انا نفسي الجيل الجديد يدرك هذه الحقيقه ببساطه شديده. الشخص الوحيد المستفيد من نجاحك هو انت، والشخص الوحيد المتضرر من فشلك هو انت برضه، والشخص الوحيد اللي ممكن بشكل او باخر يتكيف من فشلك هو انت برضه.